أعزائنا المشاهدين في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير. من الفضائية الإريترية أحييكم وأقدم لكم نشرة الأخبار لهذا المساء، معكم فيها نور الدين خليفة، وأبدأها معكم بعناوين النشرة. الاحتفاء رسميا بيوم المرأة العالمي. بناء رياض أطفال بمستشفى حليبة وحزحز. الإريتريون في بلاد المهجر يقومون بأنشطة دبلوماسية شعبية. بريطانيا والسعودية تتفقان على خطة للتجارة والاستثمار. بكين تؤكد عزمها على حماية السلام في بحر الصين الجنوبي. وبركان باليابان ينفث رمادا ودخانا. كانت تلك عناوين النشرة، وإلى حضراتكم الأنباء بتفصيل. احتفلت البلاد بالثامن من مارس اليوم العالمي للمرأة بمختلف المناشط والفعاليات التي تعكس المناسبة. وأوضح الاتحاد الوطني للمرأة في بيان أصدره بالمناسبة أن معنى ورسالة اليوم الثامن من مارس هي المساواة الكاملة عبر عملية النضال، وهو يوم ذكرى وتقييم لتجديد العهد للعمل المتواصل والنتائج الملموسة. وذكر البيان بأن مجتمعا لا يحترم حقوق وحرية جزئه الثاني لا يمكن القول أن له المساواة الجنسية. وانطلاقا من هذه الإيمان والهدف، فإن الجبهة الشعبية وضعت برامج تطبيقية لضمان مشاركة المرأة في كافة المجالات، وعملت وناضلت بجد من أجل تنفيذها، وقد حققت تغييرا مشهودا في المساواة الجنسية. وأشار البيان إلى عدم إمكانية وجود الكفاءة والقدرات المتساوية عموما، وحتى إذا تم خلق الفرص المتساوية للمواطنين بمستوى الأهداف والمبادئ. لذلك فإن اتخاذ المبادرات والتمييز الإيجابي لإصلاح ذلك يسرع النضال للوصول إلى مرحلة المساواة. في غضون ذلك احتفلت النساء الإريتريات في مدينة الدمام بالسعودية وسويسرا بالثامن من مارس. دشن في السابع والسادس من مارس الجاري روضتان للأطفال في كل من مستشفى حليبة وحزحز في الإقليم الأوسط بهدف تسيير الأعضاء أعمالهم بارتياح. وأشار المسؤولون الذين افتتحوا روضتين بأن الأمهات أعضاء الوزارة كن يواجهن تحديات أثناء العمل، وهن يقومن برعاية أبنائهن، ويتوقع تقليل المصاعب مع افتتاح رياض الأطفال. وقال كل من المدير الطبي لمستشفى حليبة الدكتور يوسف يوهانس والمدير الطبي لمستشفى حزحز الدكتور نوغوسي جبر مسكل بأن المهنة الصحية تتطلب التقدم والتطور والتعليم المستمر. يعد الارتياح الجسدي والذهني والاستقرار في مكان العمل أساسا مهما، موضحين بأن بناء الروضتين يلعب دورا كبيرا في هذا الجانب. بدورها قالت مسؤولة فرع المرأة في الوزارة الممرضة إلتا أبراهام إن المرأة كانت تواجه تحديات في حياتها اليومية نتيجة تراكم المسؤوليات، داعية إدخال برنامج بناء رياضة الأطفال إلى كافة الوزارات والجهات الحكومية نظرا إلى أهميتها الكبيرة في هذا المجال. وذكرت المستفيدات من رياض الأطفال المشيدة حديثا بأنهن كن يجبرن للتخلي عن العمل في السابق من أجل رعاية أطفالهن، مؤكدات بأنهن سوف يعملن باستقرار مع افتتاح هذه الرياض للأطفال. قام الإريتريون المقيمون في لندن وفرنسا وألمانيا وجنوب أفريقيا بأنشطة دبلوماسية شعبية واسعة لتعزيز مساهمتهم في البرامج الوطنية. وقد عقد سفير إريتريا في بريطانيا وإيرلندا الشمالية السيد استيفانوس هابتماريام سيمينارا شعبيا في 4 من مارس في مدينة لندن حول أوضاع البلاد الراهنة والمنطقة. وشرح السفير استيفانوس أنشطة التنمية الجارية في المجالات كافة، خاصة البنى التحتية والتنمية الزراعية، مؤكدا بأن التطور الذي تم إحرازه يضع الأساس المتين لمستقبل الأجيال، مشيرا إلى أن الاستثمار لتطوير القدرات البشرية برزت نتائجها على الأرض. وذكر عن فشل المؤامرات التي استهدفت إريتريا بفضل التحدي الواعي للشعب، وشدد على أهمية دور الإريتريين في المهجر لإنجاح البرامج الوطنية عامة وتقوية برامج الدبلوماسية الشعبية خاصة. من جانبه أوضح مسؤول الشؤون القنصلية في بريطانيا السيد سليمان نور حسين الخدمات القنصلية المقدمة. وأكد المشاركون في الاجتماع للإيفاء بكل المتطلبات لاستمرارية برامج التنمية الوطنية للعدالة الاجتماعية. من ناحية ثانية عقد فرع الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية في فرنسا مؤتمره في مدينة باريس في 4 من مارس بحضور ممثلات العضوات والسفيرة هانا سمعون. وقام المؤتمر أنشطة الفرع وانتخب هيئة إدارية جديدة.
وقدمت مسؤولة الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية فرع أوروبا السيدة نجستي تسقاي شرحا في المؤتمر حول الدور الذي تلعبه المرأة الإريترية المتفانية في جميع المجالات. من جهة أخرى أوضحت الجمعية الإريترية لمعاقي الحرب فرع شتوتغارت الألمانية أنها جمعت معدات وأدوات خاصة بالمعاقين من مختلف المنظمات الإنسانية والأفراد. في غضون ذلك قدمت اللجنة الوطنية في مدينة مانهايم الألمانية ونادي الجالية الإريترية في مدينة مونشن والمرأة الإريترية المهتمة في مدينة بابلنيغن والجالية الإريترية في مدينة روتلينغن مبلغ 6432 يورو للجمعيات الوطنية لمعاقي الحرب. على صعيد آخر شارك سفير إريتريا في جنوب أفريقيا السيد صالح عمر في الاجتماع التقييمي لدور ومساهمة الدبلوماسيين الأفارقة الذي نظمته وزارة خارجية جنوب أفريقيا ليومين. وناقش الاجتماع سبل تأهيل الدبلوماسيين الأفارقة ليعملوا من أجل مصلحة قارتهم وتنظيم لقاءات إقليمية منتظمة لتبادل التجارب فيما بينهم ومواضيع أخرى. وقدم السفير صالح في المناسبة توضيحا بالأمثلة حول سياسة وموقف إريتريا وتجربتها في العلاقات الخارجية. مشاهدينا الأفاضل، كانت تلك الأخبار الداخلية. فاصل قصير وأوافيكم بالأخبار على الصعيد العالمي. ابقوا معنا. أهلا بكم مجددا. حيث أعلنت بريطانيا والسعودية عن خطة طموحة بقيمة 65 مليار جنيه استرليني لتعزيز روابط التجارة والاستثمار في الأعوام القادمة. وقالت متحدثة باسم مكتب رئيسة الوزراء البريطانية تيريزا ماي في بيان بعد اجتماع بين رئيسة الوزراء البريطانية وولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان أنه تم الاتفاق خلال الاجتماع على هدف طموح لتجارة متبادلة وفرص استثمار بحوالي 65 مليار جنيه استرليني على مدار الأعوام المقبلة، بما في ذلك استثمار مباشر في المملكة المتحدة ومشتريات عامة سعودية جديدة من شركات في المملكة المتحدة. ويشعر البلدان بوجود فرصة لتوسيع علاقاتهما الحالية، فبريطانيا تبحث عن شركاء تجاريين مع خروجها من الاتحاد الأوروبي، وتحرص الحكومة البريطانية على إقامة علاقات تجارية واستثمارية متبادلة، وتتطلع إلى سوق آخذة في الاتساع في السعودية لصادرات قطاع الخدمات واجتذاب الأموال السعودية لتمويل مشروعات داخلية. قال وزير الخارجية الصيني وانغ يي اليوم الخميس إن عزم بلاده على حماية السلام والاستقرار في بحر الصين الجنوبي لا يتزعزع. وأضاف وانغ على هامش الاجتماع السنوي للبرلمان الصيني أن بعض القوى الخارجية تحاول إثارة التوتر والنعرات في المنطقة المتنازع عليها. ودابت الصين على اتهام دول خارج المنطقة، وهي إشارة عامة للولايات المتحدة واليابان بمحاولة إثارة المشكلات في بحر الصين الجنوبي، بينما تحاول بكين وجيرانها حل القضية عبر السبل الدبلوماسية. وفي سياق متصل دعا وزير الخارجية الصيني وانغ يي الولايات المتحدة وكوريا الشمالية إلى إجراء محادثات في أقرب وقت ممكن، قائلا أنه ينبغي أن يسود السلام. نفذ بركان في اليابان دخانا ورمادا لآلاف الأمتار في الهواء، مما أدى إلى إلغاء الرحلات من مطار قريب وإليه تحسبا لاستمرار ثورة البركان. ويقع بركان شينمو ياديكي بمنطقة ريفية على بعد 985 كيلومترا من طوكيو في جزيرة كيوشو الرئيسية بأقصى جنوب اليابان. ويثور البركان على مستوى أقل نطاقا منذ الأول من مارس، وأظهرت تغطية تلفزيونية تصاعد الدخان والرماد في السماء. وكان بالإمكان رؤية الحمم البركانية داخل فوهة الجبل الذي يبلغ ارتفاعه 1421 مترا. وقالت هيئة الإذاعة والتلفزيون اليابانية إن الدخان والرماد تصاعد إلى نحو 3650 مترا فوق فوهة البركان في أقوى ثوران له منذ 7 سنوات. وأضافت أنه تقرر إلغاء 65 رحلة جوية. يحتفل العالم في كل عام من مارس باليوم العالمي للمرأة كتقدير لدور المرأة في مختلف نواحي الحياة. وفي روسيا أعدت الشرطة المحلية مفاجأة مبكرة قبل حلول الموعد الرسمي للحدث،
حيث قام رجال الشرطة في 7 مارس بالعاصمة موسكو بإيقاف سائقات السيارات على جانب الطريق. ليس الهدف لتحرير مخالفة مرورية، بل كان لتقديم باقة من الورود الحمراء والتهنئة بهذه المناسبة الخاصة بالمرأة. ورسمت البسمة على وجوه السائقات جراء هذه المبادرة والهدية المفرحة التي وجدناها من رجال الشرطة. وفي مدينة سوتشي شرع رجال الشرطة في توزيع الورود للمتزلجات في خطوة لاقت استحسان المتابعين. مشاهدينا الكرام، بهذا أكون قد وصلت بكم إلى نهاية نشرتنا لهذا المساء من الفضائيات الإريترية. تقبلوا خالص تحياتي وتقديري. معكم في التقديم نور الدين خليفة، في أمان الله وحفظه. إلى اللقاء.